بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. ما شاء الله ما شاء الله. أصحاب الجنة هم الفائزون. ما شاء الله. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. ما شاء الله. بارك الله فيك. أصحاب الجنة هم الفائزون. اللهم اجعلنا منهم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا. ما شاء الله. بارك الله. ما شاء الله. لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ما شاء الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا. ما شاء الله. بارك الله. بارك الله فيك يا شيخ. لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. الله. بارك الله.
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ما شاء الله. سبحان الله. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. الله. سبحان الله. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن. ما شاء الله. بارك الله. سبحان الله. المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. ما شاء الله. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض. الله الله. ما شاء الله. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق. ما شاء الله. بارك الله في صوتك. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. ما شاء الله. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو